صافي غندوز هنايا مباشرة. عندي كمية ديال الصبانخ اللي مغسوله مزيان ومنشفه من الماء. صافي غندوز هنايا مباشرة باش نقطعها. غنقطعها بهذه الطريقة على شكل بقوله، كما كنقطع البقوله اولا الربيع. صافي كما شفتوا معايا غنقطعها كاملة بنفس الطريقة. صافي كيف ما شفتوا معايا انا رجعت قطعتها بالهاشور، ولكن حاولوا انكم تقطعوهاش رقيقه بزاف. صافي غير بهذه الطريقة كيف ما شفتوا معايا. حاولوا الكمية اللي طحنتوها اولا قطعتوها حطوها في الكوكوط. صافي وبالنسبة للطحنه الاخيرة غنزيد ليها هنايا كمية ديال الربيع. صافي وندوز نطحن كلشي. صافي ها نتوما كيف ما قلت لكم غير حاولوا طحنوها في الهاشوره كيساعدكم في الخدمة، غير حاولوا انكم تطحنوش بزاف، خليوها بهذه الطريقة كيف ما كتشوفوا معايا. صافي غندوز مباشرة نزيد عليها واحد الكاس ديال الماء. نزيد كذلك شوية ديال الملح. صافي وغنزيد عليها واحد 4 دريسات ديال الثومه. غنزيد كذلك طريفات ديال الحامض اللي قطعتهم بهذه الطريقة. صافي مباشرة غنزيد الكوكوط ونقص عليها البوطه مزيان ونخليها حتى طيب، وردوا منها البقل الا تحرق لكم.